أنت ملاحظ قديش نحن عم نتجاهل بعض قدام أهالينا؟ ما كنا هيك. يمكن لأنه منخاف إنه يكشفونا. تذكر وقت مشروع تخرجك، لا أنا استرجيت أقرب وأسألك إذا لازمك شيء، ولا أنت استرجيت تطلب مساعدة. وقت تخرجت ما بوزتك، كأنه عم نخونهم. عم نخونهم؟ لأنهم عيلتين عايشين طول عمرهم مع بعض، يقوموا أولادهم يتجوزوا ويصيروا قرايبين. شو بدك هلا أنت بهالحكي؟ شلون يعني شو بدي بهالحكي؟ هاي الأسئلة رح تنسأل، يعني رح تنسأل، إذا مو هلا بعدين. هلا أنت مانك سعيدة؟ خلص. سعيدة كتير، بس خايفة كتير. لين. شو؟ غني لي. بعدك على بالي يا قمر الحلوين، يا زهرة تشرين، يا ذهب الغالي. بعدك على بالي يا حلو يا مغرور، يا حبق ومنتور على سطح العالي.